بسم الله الرحمن الرحيم. في الفيديو اللي سبق شرحنا كيفاش الطريقة ديال التقييد انسكريبسيون. دابا في هذه الحلقة هذه غادي نشوفو طريقة ديال الكونيكسيون، كيفاش ندخلو للمجال ديالنا اللي تكريال ولا اللي طلبنا في الانسكريبسيون. دونك هنايا كيف ما شرحت لكم في الفيديو اللي سبق على العناصر ديال لا بروميير باج ديال filmima.com، دابا جا الدور ديال نشرحو هذاك الرابط ديال كونيكسيون واش وفين كيدينا هذاك كونيكسيون. دونك بالنسبه للكونيكسيون الا كليكنا على كونيكسيون كيدينا لهاد الصفحه هادي اللي فيها لوغين والمود باس. دونك هنايا اللوغين والمود باس راه سبقنا دخلنا في الحلقه اللي سبقات ولا فاش تقيدتو، راه دخلتو اللوغين ديالكم والمود باس ديالكم. دونك هنايا هذا هو الاستفاده ديال اللوغين والمود باس. عندنا جوج طرق اللي نقدروا ندخلوا بها هاد اللوغين والمود باس، سواء من السيت ديال فينما، يعني ملي كتدخلوا لا بلاتفورم فينما.com كديروا كونيكسيون وكديروا اللوغين ديالكم والمود باس، ولا كتدخلوا للمجال ديالكم اللي تكريا وكتمشيو لا بارتي كونيكسيون، حتى هي فيها كونيكسيون، كديروا كونيكسيون كيعطيكم لوغين مود باس، كتدخلوا اللوغين ديالكم والمود باس باش كتدخلوا الجهه اللي فيها لادمينستراسيون ديال لو سيت ديالكم. من بعد ما درنا اللوغين والمود باس، السيت كيدينا لهاد الصفحه هادي اللي هي المجال اللي درتو ديال السيت ديالكم. هاد الجهه هادي ما كيشوفهاش الكليان، يعني الكليان ديالكم ما كيشوفش هاد الجهه. هاد الجهه كتدخلوا ليها بالمود باس واللوغين صافي، يعني الا ما كانش اللوغين والمود باس ما يمكنش تدخلوا لهاد البلاصه هادي. دونك كيف ما قلت لكم هاد البلاصه هادي خاصه بكم نتوما اللي كتعرفوها. علاش؟ حيت من هنا كتجريو لو سيت ديالكم، من هنا كتقدروا تزيدوا تنقصوا داكشي اللي بغيتو في لو سيت ديالكم، يعني كتجريو لو سيت ديالكم من هاد الصفحه هادي اللي فيها ادمينستراسيون. غادي نشرحوا بعون الله كيف اشنا هما هادشي اللي محطوط هنايا بالنسبه لهاد لابارتي هادي ديال الادمينستراسيون. غادي نشرحوا المنيو ديالها. هذاك الاول، هاد اللوغو هذا اللي سميتو الكف، غادي نشرحوه كيفاش، واش نقدروا نبدلوه ما نقدروش نبدلوه. دونك غادي نحاولوا اننا نقربوكم من هادشي اللي كاين هنايا في هاد الصفحه هادي. كيف ما كتشوفوا عندنا الفوق اللوغو، كيف ما مكتوب اللوغو اللي هنايا سميتو الكف. دونك هاد اللوغو هذا اللي هو الاسم ديالكم، اسم تجاري ولا الاسم اللي بغيتو ديرو، مثلا بحال هنايا في هذا الموديل هذا، حيت هذا موديل دايرو للشرح فقط، هادشي ماشي حقيقي. دونك بالنسبه لهاد الكف اللي هو كيمثل ليا اللوغو ديالي في هاد لو سيت، هنايا في الوسط ديال الصفحه كنشوفو عاوتاني الكف، ولكن مكتوبه ملاصقه اللي هو كتمثل اللوغين ديالكم، ماشي ماشي اللوغو. يعني يقدر يكون مثلا اللوغين مختلف على اللوغو، ولكن هنايا درتهم بنفس الاسم. الفرق اللي بيناتهم هو انه في اللوغو ال مفرقة على كف، بالنسبة للوغين الكف في كلمة واحدة. غادي نشرحو كذلك هاد دي بوتون اللي كاينين هنايا اللي فيهم اجوتي برودوي، موديفيي سوبريمي ان برودوي، موديفيي سوبريمي لو لوغو، اجوتي une catégorie et ainsi de suite. دونك غادي نشرحو هاد لي بوتون هادو لاش كيصلاحو واش كنديرو بيهم. هنا وصلنا للوغو، موديفيي سوبريمي لو لوغو. فاش كنكليكو عليه كيعطينا هاد الصفحه هادي اللي فيها سميت اللوغو، وتعطينا جوج تاع لي بوتون معاه. هنايا سميت اللوغو اللي هو الكف، كيف ما شفنا قبيله الكف مفارقه ال بوحدها والكف بوحدها، وكيعطينا من تحت منها موديفيي و دال اللي هما دي بوتون، هما بوطونات كنكليكيو عليها باش كيدينا هداكشي اللي بغينا. الا كليكينا على دال راه كيتسوبريما هداك اللوغو ياك،
ولكن المشكل باش عاوتاني اجوتيو هنا اللي مشكل هو ماشي ماشي مشكل، لانه الا وقعتوا في هذا الغلط هذا تقدروا تراسلوني باش عاوتاني ناكتيفي لكم البوطون اجوتي. بالنسبه للموديفي، الا كليكينا على موديفي كيعطينا هاد الصفحه هادي اللي فيها سميت لو لوغو، اللي هو اللي كيف مثلا تشوفوا في واحد المجال اللي نقدروا نبدلوه، و تعطينا هذاك لو بوطون تحت بالصفر موديفي باش نفاليديو هذاك لا موديفيكاسيون اللي درنا بالنسبه للوغو ديالنا. هنا كنجيو للترتيب ديال البوتيك ديالنا. دونك باش نديرو الترتيب، باش نقدروا نديرو واحد الترتيب اللي مزيان، كنبداو باجوتي اون كاتيجوري. فاش كنديرو اجوتي اون كاتيجوري، راه بالنسبه للكليان كيكون عنده الترتيب ديال الفئات اللي عندنا في البضاعه ديالنا. الا كانت مثلا البضاعه فيها فئه واحده، راه كتبان ليه فئه واحده. كان فيها بزاف ديال الفئات كيبانوا ليه هذوك الفئات كاملين اللي حطينا. فاش كنديرو اجوتي اون كاتيجوري، يعني كنوركو على داك البوطون ديال اجوتي اون كاتيجوري، كيعطينا ريفيرونس كاتيجوري ايماج، يعني اجوتي اون ايماج، اي لو بوطون اجوتي. دونك هنايا ايماج اللي فيها بروس اللي هي باركورير بالفرنسيه، ياك. كنمشيو كنقلبو على هذيك التصويره اللي بغينا نحطو لهاديك الفئه ولا هذيك الكاتيجوري، وكنديرو كنوركو على البوطون اجوتي. دونك فاش كنبداو كنحطو ضروري هنا كنحطو اون ريفيرونس لهاديك الكاتيجوري، يعني اشاره لهاديك الكاتيجوري. هاد الاشاره هادي ضروريه علاش؟ لان الصوره اللي كتزيدو في في الكاتيجوري ولا في الفئه كيعرفها بهاد لا ريفيرونس هادي. يعني الا ما حطيتوش هاد لا ريفيرونس، راه التصويره ما غاديش تبان، ياك. أه حاجه اخرى، هاد الريفيرونس ردوا البال ما تكونش معاوده، لان الا كانت معاوده كتبان تصويره قديمه اللي حطيتو. يعني مثلا عندي هنايا بول 001، الا درت مثلا واحد الفئه اخرى سميتها بول 001، غادي يبين لي هادي اللي زدت الاولى ماشي هذيك الثانيه. متفقين؟ دونك هادشي علاش نقول لكم تردوا البال مزيان لهاد الريفيرونس كاتيجوري او اشاره لهاد الكاتيجوري. كتجينا هنايا لتحت كنجيو كنلقاو كاتيجوري اللي هو الاسم ديال هذيك لا كاتيجوري. بالنسبه لينا حنايا سميناها هنايا بول اوفر، ياك. كنعطيوها ليماج ديالها. دونك هذيك ليماج فاش كنزيدوها كنوركو على البوطون اجوتي. فاش كنديرو اجوتي هذيك لا كاتيجوري، هنايا كنبينو غير الموديل. هنا وريتكم غير كيف اش لي تزاد. دونك فاش كيجي مثلا الكليان كيدخل عندكم لو سيت وكيدير بوتيك، ياك كتبان ليه كاتيجوري بحال هكا. يعني هذيك التصويره اللي زدنا وهذاك الاسم اللي عطينا كيف ما كتشوفوا هنايا بيلوفر، كيعطيه هاد التصويره هادي ولا هاد الكادر هذا فيه التصويره فيه الاسم ديال الكاتيجوري الريفيرونس كيف ما شفتوا، يعني الاشاره لهاديك الكاتيجوري ولا لهاديك الفئه ما كتبانش. هنا بالنسبه للكليان كتاخدها هذاك الاسم ولا هذيك لا ريفيرونس، كياخدها الاسم ديال الصوره، ياك. كيبان لنا هنايا الاسم ديال الفئه اللي حطينا، وكيعطينا هذاك البوطون كونسلتي باش كنشوفوا اش عندنا في هذيك الكاتيجوري، اش فيها من سلع. دونك فاش كيكليكي الكليان على كونسلتي هنايا كيبانوا ليه جميع هذوك لي برودوي ولا جميع هذيك السلعه اللي كاينه في هذيك الفئه. هنايا زدنا كاتيجوري اخرى اللي الاولى سميناها بيلوفر. بنفس الطريقه زدنا هاد الكاتيجوري هادي اللي سميتها تيشيرت. متفقين؟ دونك اللي كتشوفوا هنايا كاين عندنا فيهم بجوج البوطون موديفي والبوطون ديل، ياك. البوطون موديفي هو باش كنموديفيو هذيك لا كاتيجوري، والبوطون ديل هو باش كنسوبريميو هذيك لا كاتيجوري. من بعد ما دخلنا الاصناف ديالنا لي كاتيجوري، دابا جا الدور على اجوتي ارتيكل ولا اجوتي ان ارتيكل. دونك فاش كنكليكيو على البوطون اجوتي ان ارتيكل اللي كاين الفوق واللي مشار ليه بالخضر، ياك، كان كيعطينا الصفحه اللي فيها هاد المعلومات اللي خصنا ندخلوهم ديال الارتيكل ديالنا ولا ديال السلعه اللي عندنا. هي تجي تمشي بالارتيكل يعني
بالفرد، يعني كل حاجه كنديروها بسميتها. هنايا كيف ما كتشوفوا كنديروا واحد لو تيتر، يعني عنوان لهداك لهاديك السلعه، ياك. من بعد كنجيو هنايا لواحد الوصف. هنا كيف ما تشوفوا، يعني اللي بالنسبه للتيتر دو لارتيكل سميتو هنا تي جي بلاك، يعني هذا اسم ديالو، ياك. هنايا آه، بحال هنايا بالنسبه للديسكريبسيون دو لارتيكل اللي هو كيمثل الوصف ديال هذاك لارتيكل اللي حطينا، ياك. كنجيو من بعد كنلقاو بري دو لارتيكل، كنجيو كنلقاو ريفيرونس، يعني اشاره لهذاك لارتيكل. ديما هاد الريفيرونس خصنا نردو معاها البال، هو نسميوها كيف ما بغينا، غير ما خصناش نعاودو هذاك الاسم ديال الاشاره، ياك. هنا كنستيو اش من كاتيجوري ولا اش من صنف فين غادي نحطو هذاك لارتيكل. هنايا كيف ما تتشوفوا ايماج، يعني كنعطيو واحد ليماج لهذاك لارتيكل، وكنديرو البوطون اجوتي. اون فوا كنديرو البوطون اجوتي، كيتزاد عندنا كيتزاد عندنا لارتيكل ديالنا. بالنسبه لموديفي سوبريمي ان برودوي، فاش كنكليكيو على هذاك البوطون اللي سيليكسيوني بالاخضر، كيعطينا هاد المجال هذا اللي فيه لو برودوي ديالنا. تيعطينا هنايا انا زدنا غير برودوي واحد اللي هو الموديل اللي شفنا دابا، كنزدنا غير برودوي واحد. سينون راه كيعطينا كاع لي برودوي اللي زدنا هنايا في هاد التفسير هذا. يلاه درت برودوي واحد، ما بغيتش ندير بزاف لانه غير مساله ديال الشرح، ماشي مساله ديال انني كنوجد هاد السيت هذا اللي سميتو كيف باش نعرضو للبيع. لا، هو غير مساله ديال شرح وصافي. دونك بالنسبه لينا نرجعو للشرح ديالنا. عندنا كيفاش كنديرو موديفي سوبريمي ان برودوي، كيعطينا لي برودوي اللي عندنا كاملين، وكنستيو ديك الساعات حنايا لو برودوي اللي بغينا نموديفيه ولا نسوبريميو. عندنا هنايا البوطون موديفي والبوطون ديل هي سوبريمي، وموديفي راه هي فاش كنبغيو نغيرو شي حاجه فهداك البرودوي ديالنا. هنايا وصلنا لاكريغ دو تكست. هنايا اكريغ دو تكست كيدينا بالنسبه للكليان اش كيشوف هذيك لا بارتي اكوي فاش كيحل لو سيت ديالكم. هذيك لا بروميير باج اللي كتخرج ليه من هنا منين كتصاوبوها اكريغ دو تكست، اللي كتحطوا فيها مثلا واحد لا ديسكريبسيون ديالكم، المجال ديال العمل ديالكم، باش حتى الكليان كيشوف اش كديروا من لا بروميير باج ديالكم، كتبينوا اشنا هو مجال العمل ديالكم. دونك ملي كتوركوا على اجوتي ولا بلوتو اكريغ دو تكست، كتعطيكم هاد الصفحه هادي اللي فيها سيزير فوتر سوجي. دونك سيزير فوتر سوجي فيها ريفيرونس دو سوجي كيف ما شفنا شحال هادي في هادشي اللي سبق. ريفيرونس ديال الكاتيجوري، ريفيرونس ديال برودوي ولا لارتيكل، و ريفيرونس هنايا ديال لو سوجي ديالكم. علاش هاد لا ريفيرونس؟ لانه درتو البال اي حاجه فيها تصويره كتكون فيها اون ريفيرونس ابار اللوغو. دونك هنايا ريفيرونس اللي هي الاشاره لهاد لو سوجي هذا اللي بغينا نكتبو ولا هاد الموضوع اللي بغينا نكتبو. لو تيتر ديالو العنوان الثاني اللي هو سو تيتر، و لو تكست اللي هو هذاك الوصف اللي بغينا نوصفو به العمل ديالنا ولا التجاره ديالنا ولا الخدمه ديالنا. وهنايا كنديرو ايماج، كنديرو اجوتي واحد ليماج، يعني كنزيدو واحد ليماج اللي كتعبر على الخدمه ديالنا. من بعد ملي كنعمرو هادشي كامل كنوركو على لو بوطون اجوتي. فاش كنوركو على لو بوطون اجوتي فهو كيبين هذيك الصفحه الاولى اللي كيحل الكليان في السيت ديالنا. بالنسبه لهنايا الموديفي سوبريمي ان سوجي، فهو كذلك مثال كيف ما شفنا فيما سبق. فهو كيبدل ولا كيسوبريمي لنا واحد الحاجه اللي حطينا، يعني واحد لو سوجي اللي فايتين كتبنا. بغينا نبدلو مثلا واحد لا ديسكريبسيون اللي حطينا حنايا، بغينا نسوبريميوها، بغينا نديرو وحده اخرى. دونك هنايا فهاد موديفي سوبريمي ان سوجي فين عندكم هاد المهمه هادي تقدروا تأديوها. دونك كيف ما شفتوا فاش كتزيدوا هذاك لارتيكل ولا بلوتو
ماشي لارتيكل ولكن هذاك لو سوجي كيعطيكم هاد الحاجه اللي هنايا. دونك فاش زدنا هذاك، الا رديتو البال فهادوك الخانات اللي كتبنا فيهم كيسومنو نوتر اكتيفيتي، ودرنا هنايا هذاك لو تيكست اللي هو لا ديسكريبسيون، اللي هو الوصف ديالنا اللي كتبنا فيه: nous vous souhaitons la bienvenue sur notre plateforme finma.com. ملي دزنا هاد الاشواط كاملين، السيت ديالكم تيولي واجد للاستعمال، والكليان ديالكم فاش كيدخل عندكم كيولي كيبان ليه فاش كيدخل كيلقى هذاك الوصف اللي درنا، كيدخل للبوتيك كيلقى الترتيب ديال لي كاتيجوري ولا الاصناف اللي حطينا ديال السلع، كيقدر انه يستي لارتيكل، انه يكومونديه. وهنايا كتولي عندكم كيولي عندكم واحد المحل تجاري، ولا بلوتو واحد الموقع تجاري، ولا واحد البوتيك اون لين اللي هو موقع تجاري على الانترنت. وتنتمنى لكم ان هذا الفيديو يستوفي الشروط اللي علاش دار. ولا كان عندكم شي تساؤلات ولا شي حاجه، كنتمناو انكم تراسلونا ولا تحطوا دي كومونتير في لاشين يوتيوب ديالنا. و كنطلبوا منكم كذلك انكم تتابعونا على الفيسبوك facebook.com/finmacom. دونك هذا هو لاباج ديالنا في فيسبوك، تابعونا، غادي يكون ديما الجديد ان شاء الله. كان عندكم تساؤلات كنتمنى منكم انكم تراسلونا، أه بارطاجيو معنا التساؤلات ديالكم، ولا لي كومونتير ديالكم، راه حنا كاينين باش نلبيو لكم الرغبات ديالكم. وشكرا.